الفنان العراقي سعد خليفة، نرحب بك حبيب استاذ. الله يخليك، ربي يحفظك ان شاء الله. مبدئيا احنا جمهورك يحب يطمئن عليك ويطمئن على صحتك. الحمد لله، فضل من الله، اشكركم على سؤالكم لي، والحمد لله صحة زينه، الحمد لله بخير. اليوم انتخابات نقابة الفنانين في العاصمة بغداد، يعني نشوف هذا حضور الفنانين والمثقفين لانتخاب من يمثلهم في نقابة الفنانين، شنو شعورك وانت تشوف هذا العرس الفني؟ والله اولا انا فرح جدا بهاي المجموعة الطيبة والفنانين الرائعين المثقفين في العراق ان ينتخبون نقابة الفنانين من يمثلهم ويستحقون هذا الاعتناء وهذا الدعم الاكثر، واحنا نتمنى دعم اكثر من الدوله، من النقابه، لصالح الفن والفنانين. نتمنى ان يرجعون المسرح لنا. جيب الاستماره، جيبها. وان شاء الله بشري خير. بعد كثرة الاعمال التلفزيونية على الشاشة العراقية، شنو تشوف اللي يحتاجه الفنان العراقي؟ كل شيء يحتاج الفنان العراقي. يعني كل شيء، مو بس الفلوس، الدعم المادي، المعنوي، اللوجستي. نحب احنا يعني كلها توقف، يعني مو بس الجمهور، الدولة والنقابه والمعنيين، كل يعني. احنا نشكرك وندعمنا، الله يطول بعمرك. انا اشكرك. عيوني عيوني استاذ حبيبي الغالي.